ما حكيتلكمش كي ما يكفيش score وما تاخذش شنو تنجم تعمل. باش نحكي لكم كي يبدا تجيب قريت في الباك واما ما سهلتش في الباك، ما جبتش rang باهية، ما خلطتش باش تعمل médecine ولا médecine dentaire ولا pharmacie، تنجم تعدي concours ريو. concours ريو هذا concours يتعدى في مارس كل عام، يشاركوا فيه برشا. احنا مثل عدينا 2800، قبلوا في ال dentaire 20. الرقم يصدم، مش يتزاد الكل، معناها اللي من 2800 باش ياخذوا 20 في ال dentaire. هذه الحقيقه، معناها صحيح deuxième chance، اما يبقى صعيب. اما ديما ثم، ما دام ثم deuxième chance donc نجم تنجحوا. هما les nombres الكل 200 بين médecine و médecine dentaire و pharmacie، 20 dentaire و pharmacie والباقي médecine، تونس، صفاقس، سوسة والمستير. باش نحكي لكم اللي لازمك، صحيح ما قريتش على البار ولا شيء، اما راك تنجم تنجح فيه. ناقصني يظهر لي 5 points ولا 4 points في ال score على ال médecine dentaire. عاودت عديت ريو في مارس و j'étais le quatrième في session 2019، وحط ال médecine dentaire الاولى، ما حطيتش médecine الثانية، médecine تونس ما نسيتش. donc ديما ثم chance، لازم تخدم عليه وتوصل له. ال médecine dentaire حكاو لكم عليه كل شيء وفسروا لكم déjà جماعه، نفسر لكم. donc ديما ثم chance، تخدم عليه.